هاد لي روبو ولا بلندر ميكسور كيما حبيتو. راح نوسيو كلش لداخل، نرحيوهم خاطر لازم يكون يعني مرحي رقيق رقيق، باسكو لا صوص بولونياز كونتريرمون يعني واش موالفين نشوفوا هنا في الجزائر كيفاش يوسيوها ولا ما في الخارج، يعني ماشي غير في الجزائر، يعني ميم اون فرانس ولا يوسيوها وتلقاو يعني الخضره هذه تلقاوها مرسوه تخشان، يعني الزروديه خشينه ايتترا، الوغ كو نو لازم كلشي يكون مرحي رقيق رقيق. اي لا كويسون يعني الطياب تاع هاد لا صوص بولونياز يطيب مده 3 سوايع. حنا ما راحش نطيبوه اليوم 3 سوايع خاطر ديجا لا كونتيتي تاعنا صغيره و سي با بوسيبل يعني دون ان ستوديو، مي في الدار تنجموا تواسيوها سورتو كي تواسيو كونتيتي كبيره. انا نكونسيي لكم ديروا كي ديروا يعني بالكيلو، كيلو اللحم دونك تقعد لكم يعني اللي توتيليزيوه هذاك النهار توتيليزيوه خاطر الطياب تاعو طويل، دونك فو ميو ديروا اون غروند كونتيتي، تحكموا هذيك لا كونتيتي تاع الطياب تاع هذاك لو سوار ولا هذيك الليله ولا الفطور تاعكم، الباقي يعني تكونجليوه دون دي بتي بو. ما نخافوش يعني نطولوا شويه في الرحه تاعو، باسكو كيما قلت لكم سي امبورطون كو كاع لي زانغريديون يكونوا مرحيين رقاق رقاق هكذا مع الطياب تاعهم يزيدوا يدبالوا توليو ما تشوفوهمش كاع في لاصوص تاعكم، باسكو ميم طوماطيش يعني اللحم يولي ان سول كور مع اللحم تاعكم. Voilà, je pense que là, de la quantité, elle est déjà تكفي. نديرو ورقة تاع رند، ما تكتروش بزاف باسكو الرند يعني عنده جو فور، ونزيدولو نغطيوه يعني بالزيت. نزيدولو غرفة تاع زبدة. وهنا هاد لوبيراسيون الي امبورطونت خاطر لازم كلشي يدبل ديجا هنا، لازم تذوب لا كاروت لونيون ايتترا يطلق كاع الماء تاعو. بون نعاودو نوليو يعني لاصوص هادية بولونياز باسكو جينيرالمون الي فات دون لو نور تاع ليطالي، يعني من جواه بولوني فيرارا مودينا ايتترا بلاد هاد لاصوص هادية. حنا جينيرالمون ناكلوها بلي سباغيتي، انترناسيونالمون الي كوني بلي سباغيتي، بصح يعني ماشي صح، يعني في بلادها ياكلوها بلي تالياتيل يعني لا بات فريش، يعني ماشي تاع السميد والماء كيما لي سباغيتي، مي بالفارينه والبيض، دونك بات فريش تالياتيل وبيان في لي لازاني وبيان لا بولينتا. لا بولينتا هذه السميد تاع المايس يرحيوه توليكم يولي كي السميد ويطيبوها بالماء والحليب والزبده ويخلوها طيب بيان وبعد يكومبانيو بها هاد لاصوص بولونياز هذه. دونك فوالا لازم تعرفوا بلي لو نور تاع ليطالي وين جايه بولونيا ديا ياكلوا لي بات فريش. لي بات فريش سي تو سكي في افيك يعني فارينه بالبيض، دونك لي رافيولي لي تورتيليني ايتترا. وفي السود تاع ليطالي يعني في الطالون هذاك تاع الطليان تما ياكلوا لا بات سيش باسكو تما يزرعوا لو بلي دور، دونك يديروا بالسميد هذاك يديروا لي بات سيش، دونك سباغيتي بيني ولا لي بابيون هذوك فرفالي ايتترا. فوالا دونك حنايا نخليوه يذوب مليح
لا ميغبوا هذه يسموها لا ميغبوا هي زروديه كرافس بصل كيما شفتم مرحي اونصومبل سي لا باز تاع لا بلوبار دي غران بلا في لا كويزين يعني يعيطوا لها لا ميغبوا فوالا دونك نزيدو اللحم تاعنا وهنا اللحم سي تري امبورطون تعرفوا يعني ليتاب هذه تاع اللحم لازم يطيب كومبليتمون لازم يتحمر مليح وعلاش لازم يتحمر ديجا كي يتحمر il y a une réaction chimique يعني qui se produit يعيطوا لها la réaction de Maillard يعني c'est les sucres تاع la viande كي يتكاراميليزاو يعني يتحرقوا يعني بالسخانه هذيك تطلق البنه تاعها اللحم يطلق البنه تاعو et c'est ce qui se passe يعني في الشوا en général يعني كي نشويو des brochettes ولا sur le grill ولا sur le barbecue ولا لا رياكسيون هذيك يعني بلا زيت بلا والو يعني ما كان حتى حاجه تفيد يعني غير لو سوك يعني الماء تاع اللحم هذاك ولا لا شير لا فيوند لا غريس تاعو يمدوا هذيك البنه تاع لو غريي دونك حنا سكون فافير باش نمدوا البنه لهذا لو بلا تاعنا اون بليس دو لا ميغبوا اللي وسينا دونك الخضره هذه سي لو سوك يعني الطياب تاع اللحم كي يتحمر مليح لازم دونك ينشف يطلق كاع الماء تاعو عندها دونك دو زوبيراسيون امبورطونت يعني وحده لازم اللحم يعني يطلق الماء تاعو ومن بعد يعاود ينشف من الماء خاطر يفا سيفابوري يعني الفوار تاعو يروح ومن بعد يعني من بعد كي نرميو لو كولي دو تومات اللحم تاعو فيك اللحم يكون ناشف باسكو يطلق كاع الماء تاعو يولي يشرب في هاد لاصوص تومات هذيا اي سي بور سا كو سي امبورطون يعني الطياب اي كوم ايرب حنا نوسيو غير ورقه كيما شفتو تاع رند في 500 غرام تاع اللحم دونك الا درتو كيلو لحم ديروا زوج ورق مي با بلوس اي سي تو ما ديروا لا زعتره لا لوريغون لا والو ما اكزيستيوش يعني في لي روسيت هذوما فوالا لوبيراسيون سي لا بلو ديليكات واحد يعس ويحل يعني يفتح شويه اللحم هذاك باش ما يقعدوش دي غرومو ويتخلط او ميم طون مع كاع الخضره مرحيه هكذا من بعد ما يولي يبان والو تولي تبان غير ان سول كور كيما قلت لكم الطياب تاعو يعني طويل مي ا بتي فو دوك راني عندنا راهي قاويه باسكو حبيتنا نيفابوريو الماء لازم تاع الخضره وتاع اللحم لازم يسيفابور دونك لو فو لازم النار يكون قوي مي دي كي نشف كلش كي نحطو الطوماطيش تاعنا دي كي نشوفو يعني لي بتيت بول يبدا يغلي شويه نقصوا له المينيموم نغلقوا عليه ونروحو ندورو نريحو نقصرو نشوفو التلفزيون نشوفو بنا تيفي ونشوفو الشيف كمال سعيد فوالا يعني تنساوه خليوه يعني في نار يعني هاديه المينيموم وخليوه يطيب على بها قلت لكم يعني كي طيبوا اون غروند كونتيتي اليوم هاد لاصوص هادية لو بلا هذا راح نوجدوه لكم با افيك لي تالياتيل باسكو لو كان نديرو لي تالياتيل لازم انا نوجد لكم لي تالياتيل يعني بالبيض والفارينه مي غادي نديروها المره الجايه كي نديرو لي لازاني ان شاء الله مي اليوم راح نوسيوهم كونتريرمون ا سكي سفي يعني واش موالفين يديروا سباغيتي كيما قلت لكم حنا ما نديروش سباغيتي بور دو ريزون يعني ميم تكنيكمون يعني سي اون ايرور وعلاش باسكو سباغيتي يعني لي ليس اي كوم il est lisse لاصوص هذه تاعنا تزلق ما تلصقش فوق لاباط يعني كي واحد يدور سباغيتي تاعو كي يطلع سباغيتي هذيك اللحم كاع راه يقعد لتحتها باسكو ما يلصقش فوق السباغيتي دونك حنا واش نخيروا اليوم نخيروا لي بيني يعني اللي زمان نعيطوا لهم مقارون حنايا فوالا باسكو ديجا يسون ستريي يعني ماشي ليس اي اون بليس عندهم متقوبين اي كوم متقوبين لاصوص تدخل لداخل كي واحد يحكم يعني فرشيطه تاع لي بيني هذوما ياكل لي بات مع لاصوص تاعو اي سي سا كي امبورطون
فوالا راكم تشوفوا بلي يعني لا كولور تاع اللحم تبدلت دونك يعني بدا يطيب مي كوم جو بونس راكم تشوفوا من الكاميرا الفوقانيه يغيست انكور يعني الماء تاع الخضره كاع راهي تنطلق دونك نستناو حتى تنشف كومبليتمون هادي دونك يلوي فودرا واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه انا نقول لكم فاصل قصير هكذا 15 دقيقه يعني ديروا فيها حاجه واحده اخرى نتوما نعاودوا نوليو لكم. مرحبا بكم بوندون هاد لابسونس تاعكم كيما راكم تشوفوا من الكاميرا يعني الماء كاع تاع دو فيجيتاسيون سيا تاع اللحم كالخضره او نشف وهذا اللي كنت نقول لكم عليهم هكذايا دونك البنه كاع راهي هنايا راهي ان كونسونطري دو سافور ودوك حنايا هو يطلب يعني باش يشرب الماء باسكو خلاص هو ناشف كيما راكم تشوفوا اللحم بدا يتحمر جوست ا سو مومون حنا نعطيو له الكولي الطوماط تاعو دونك سيل بوافر بوافر ما تخافوش تكتروا دونك اللحم هذاك اللي نشف دوك يعاود يشرب الطوماطيش ويقعد يطيب بعقلو دوك راني مازالني الماكسيموم يعني في لو فو راني نوف ودوك ديك يبدا يعني يغلي حنا نقصوا له نغطيو عليه ونخليوه يطيب بعقلو. وما كان ديروا حبه سكر ولا كيما سوفون نشوفها يعني الناس ديرها هذيك كونت لا طوماط يعني تري اسيد يعني تكون قارصه بزاف وهنايا على بها حنا نواسيو حبه زروديه وشويه تاع كرافس هذاك يمد الحلاوه للطوماطيش دونك ينحي لها لاسيديتي دونك العبسه هذيك تاع السكر هنايا ما يشقاش. وباش ما تغلطوش هذا سي با دو كونسونطري طوماط سي لو فري كولي طوماط يعني طوماطيش مقشره مرحيه وهذا ما كان وهنا راح تزيد طيب مع لي سيلغي وكاع لي زاغوم اللي واسينا لها دونك هاي بدات تغلي هاي بدات تصوتي من القدره دونك نقصوا لها المينيموم ونخلوها طيب ترانكيلمون فوالا حنا اونتر طون نروحو نجوزو يعني لو دوزيام بلا تاعنا هو لي زيسكالوب باني كيما قلت لكم دونك المكونات هما بيض 3 حبات هنا دون لوكيونس 2 بلون دوف شويه فرينه وشويه شابلو سمحوا لي لهنا تباسه واحده ما تشبه الاخرى مي حوس دي زاسيت كروز دونك باش نحيو هادوما باسكو واحد يخدم بلوز اليز كونت يي دون دي زاسيت كروز فرينه نديرها هنا والبيض فو لو باتر شويه نملحوه وبوافغ نوار فلفل كحل فوالا ندوزوها هنايا باش نخدموها لاز دونك لي بلون دوف هنايا كاين يقطعوهم يعني هكذا ويزيدوا يقطعوهم على زوج مي انا دون سكالا جو في با الفير خاطر نحب كي يكون كي ناكل نحس اللحم دونك نسوا لي كون باسكو راح نوسخو روحنا شويه
نجيبو une autre assiette. دونك الحاجة الأولى اللي نوسيوها نجوزو يعني لي زيسكالوب تاعنا في الفارينة. نجوزوها مليح، نسيو نعبزو ميم هكذا باش تلصق بيا الفارينة تاعنا. سي امبورطون الفارينة باسكو البيض راح يلصق في الفارينة ما راحش يلصق فوق اللحم. دونك سي امبورطون كو اللحم كاع تجوزولو يعني الفارينة. ومن بعد يعني ماشي مليح تاني كي تكون بزاف الفارينة. دونك اون فوا كواسيتو هكذايا يعني فو لا باتي شويه هكذايا والاسكالوب تاعكم راهي واجده تجوزوها في البيض. نجوروها دو لوتر كوتي بيان كوم يلفو ومن بعد نجوزوها في الخبز. فوالا هنا باغ كونطخ لازم تكون بيان لاصقه فيها. دايوغ نزيدو لها شويه وعبزو مليح بيديكم هكذايا باش يعني تتغلف كومبليتمون. هذه سي اون شابلور سامبل يعني هذا انا جينيرالمون الخبز تاعي تاع الدار هذاك اللي يقعد لنا دائما نخليه في شكاره ونخليه يتعمر جاكوميل لو بان وخطره في شهر ولا نحكم رحايه تاعي الكتريك هذيك ونرمي الخبز كوم دي بيسكوت نرحيهم كامل نحطهم في بواطه هيرميتيك تاع بلاستيك كي تسحقوا شابلور راهي واجده بلا ما تشريوها ايتترا. وميم لي في الكوميرس هالي ترو فين رقيقه بزاف. فوالا تحبوا يعني بور اونريشير هاد لو بلا ولا هاد لا فياند تنجموا هنا في لا شابلور هاديه ديروا شويه خبز مرحي كيما راكم تشوفوا يعني شابلور ونص خبز مرحي نص وكاوكاو ولا اللوز ولا يعني كيف محمص ومرحي صافي كوم اون شابلور تمد البنه وتمد ميم اللون شباب يعني ليسكالوب تاعكم. فوالا هذه لا بروميير راهي واجده. وهاد لوبيراسيون تنجموا توجدوها لافونس باش ما تاخذ لكمش الوقت ايتترا مي كيما راكم تشوفوا سا برون با فريمون دو طون. مي تنجموا توسيوها يعني الصباح وتاكلوها في الليل ولا طيبوها لافي يعني في نهار من قبل تبانيوهم هكذا وتخليوهم يستناو في الثلاجه تاعكم. بعدها جوست او مومون تسيرفير شويه زيت فوق النار et l'affaire est finie. عبزوا مليح بيديكم يعني افيك فورس هكذا الخبز يروح يلصق بيان فوق لا شابلور تاعكم فوق اللحم وفوق لي زو باتو. فوالا لا دوزيام اسكالوب راهي واجده. دوك نروحو نقليوهم باش نقليوهم كيما قلت لكم دائما اون اسيات ودائما بابي ابسوربون. من داك تخليطه للراكو تاعكم الزيت خليه نسيتها شويه خليتها تسخن بزاف دونك نقصوا لها خلوها تبرد شويه سينو ديك نحطوها الخبز يتحرق واللحم ما يطيبش لداخل. لا تمبيراتور تاع الزيت لازم دائما تكون يعني بيان ايتودي ما لازمش تكون يعني بارده ثاني الزيت باسكو سينو قبل ما تطيب ليسكالوب تاعكم تشرب كاع هذاك الزيت. دونك هذه ثاني ماشي مليحه يفو كال سوا فريمون ايديال. باش تعرفوا الفرينه كي تكون واجده باش تعرفوها كي تكون واجده حكموا شويه فرينه ورميوها لداخل. الا تكحال هكذا كيما دارت الدوق يعني تو سويت خدت يعني اللون بني يعني سخونه بزاف خليوها تبرد شويه عاودوا لوبيراسيون حتى وين يعني تشوفوا بلي ديروا اون موس مي لا فارين تقعد بيضه. فوالا انا وجدت الماء ثاني يعني باش نغليو لي بات تاعنا
اون اتوندون هذا يطيب والفرينه تاعنا نزيدو نسيو شويه. شفتو كيفاش راه نعاودها باش تشوفوها مليح. ان بو دو فارين يعني تقعد مده يعني باش تولي تقعد بيضه شويه. دونك الزيت تاعنا راهي واجده. نروحو نحطو لي زيسكالوب. فوالا نستعملو لا ميم اسيت. علاش نفسرو؟ فوالا دونك لي زيسكالوب تاعنا راهم طايبين. لو غاكو هذا راهو يطيب يعني بعقلو. قلت لكم يعني يطلب واحد مينيموم ساعه ونص هكذا كي تكونوا في الدار. لا كونتيتي هذه تاع نص كيلو تاع اللحم. دونك حنا نقول لكم فاصل قصير ونواصل. شكرا على المشاهده. اعزائي المشاهدين مرحبا بكم. كما قلت لكم يعني نخليوه يطيب يعني مده 40 ولا قريب ساعه يعني 40 دقيقه الى ساعه. دونك شوفوا لاصوص كيفاش راهي يعني اختارت يعني ولات خاتره يعني على بيردو لو هذاك تاع طوماطيش اتسيتيرا وراهي واجده. دونك اون لا كوريجي حنا زدنا لها شويه ملح خاطر ضفتها شويه مسوسه. والبلا تاعنا راه واجد. حنا في غيابكم ثاني تعميت يعني المقارون في يغلي. دونك راهو طايب. كما قلت لكم انا مقبله وجدت يعني لي بيني هادو هما يعني قصار يعني محفورين فيهم تقبل داخل في الوسط. يعني كي تروحوا دوك نصوطيو لي بات اتسيتيرا سورتو كي تخلطوهم يعني يا بوكو دو شانس يعني باش لاصوص تروح لداخل وتلصق يعني سور لا بات. يعني واحد كي في الفرشيطه عنده ما يحكم. كونتريرمون او سباغيتي سي ان بو بلو ديفيسيل. دونك حنا نوري لكم كيفاش زعما ماشي زعما سمحوا لي على هذه زعما مي سي ان ديفو. هاولي كيفاش انا نشوف الطياب تاع لو راغو. كيما قلت لكم دوكا هو طايب. لي بات راهم طايبين. نرميهم لداخل ونروحوا نخلطوهم باسكو كيما قلت لكم انا لي بات دائما نخليهم يعني الطياب ماشي حتى ل 6 مينوت ولا 7 مينوت مي نخلي لهم شويه نقصان يعني دقيقه ولا ساعتين نقصان يكملوا يطيبوا هنايا لاسيت في المقله تاعنا. باردون. وهنا تشوفوا الى خص لاصوص زيدوا شويه. هوب باردون. اي لا ديرنيير توش يعني دائما ان بو دو بارميزون هنايا. وهنا نجمو نطفيو كاع النيران. فوالا حنا فاصل قصير ونوليو مع لي زاسيت دو دريساج. اعزائي المشاهدين لي بلا تاعنا راهم واجدين. راكم تشوفوا بلي لي بات مازالهم فيمونت يعني مازالهم مسخونين. ان شاء الله يكونوا عجبوكم. سورتو يعني دي بلا تراديسيونيل يعني كيما لا صوص بولونيز ولا لا كوتليت ميلانيز. هنا ريحنا في النور تاع الايطالي. واش بقى لي ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه على المشاهده ونقول لكم الله يدوم قوستكم ونتلاقاو المره الجايه ان شاء الله. مع السلامه.